باش ناخذ فيهم dans un premier lieu l'état d'avancement des dossiers نتاع l'immigration نتاع الكيبيك، نقول لكم شنو هي النوفوتي جديده اللي جرات، اللي هي نجموا نقولوا اللي هي اون بون نوفيل، اللي هي لانسمون والبوبليكاسيون نتاع لي جي بي اي اللي هما لي جيد اوبيراسيونيل دو تريتمون دي دوموند اللي حطتهم الكيبيك في السيت نتاعها اونتر جيمي. اليوم بركه تنحات ثم الجيد نتاع ترافايور كاليفي تحط وقت البارح واليوم تنحى، ما نعرفوش علاش. peut-être qu'il y avait une faute, peut-être باش يعملوا mise à jour, mais ça va pas tarder, ils vont le réintégrer peut-être نهار الاثنين. mais ان شاء الله نجم نقول انا نعرف علاش تنحى الواحد، خاطر il y avait une faute, un manquement dans les informations. ان شاء الله يحطوه يرجعوه. je vais vous mettre au courant ان شاء الله كان نلقاوه. دونك شنو هو الحاجه الباهيه اللي باش نحكيو فيها اليوم باش نحكيو دون ان برومي لو على النوفوتي، شنو هما الجي بي هذوما وحكايتهم اللي العباد الكل فرحانين بيهم. من ناحيه اخرى j'ai eu beaucoup de questions, beaucoup de publications في les groupes qui demandent les informations concernant des personnes qui sollicitent les services، معناها يحبوا يعطيو دي conseils à l'immigration ويعاونوا على l'immigration. من ناحية ثم دي فونتوم اللي قاعدين ياخذوا في الاسامي، فات اتونسيون بوكو ديسكوكي بوكو دارناك في اللي في باج فيسبوك نشوفوا فيهم. من ناحية أخرى ثم فينومين جديد اللي هو لي زاجونس دو ريكروتمون. بالنسبة لكندا كل واحد حك راسه ولا يعمل في لي كونترا دو ترافاي لكندا وياخذ في الفلوس بتاع العباد ما غير حتى اوبجيكتيف، ما غير حتى سورس. فات اتونسيون تنوريكم كيفاش طلعوهم هذوما المتحايلين، كيفاش تسلقوا بهم. نعطيكم التروك بور لي ديتيكتي من غير ما تقعدوا تلوجوا برشا، معناها يا وي ونو احمر اسود او ابيض. هذه من ناحيه. دون ابارتير ان شاء الله من ليلى محمد رسول الله من 10h45 minutes نورمالمون اليوم ان ويبينير كبير افيك مدام اينس مكبي اللي هي الديريكتريس نتاع ايزاتيس ريكروتمون، اللي هي لاجونس بارتنير نتاعنا اللي باش تعطيكم ليتا دافونسمون دي كونترا دو ترافاي، سيرفيس دو ريشيرش دومبلوا دو ترافاي. الويبينير هذايا بريفي، معناها تو لي كانديدا qui ont sollicité ce service ou عندهم دي كونترا نتاعنا. دونك ils seront invités ديجا. عندكم اللين جوست ادخلوا قبل ان 15 minutes dans la salle d'attente. à partir de 11h il sera le streaming. هذايا بالنسبه للبلان دو جور. دونك نرجعوا للحكايه نتاع اليوم. كيما تعرفوا وقت البارح جرات بوبليكاسيون نتاع لي جي بي. شنو هما لي جي بي؟ اللي ما يعرفهمش هما لي جيد اوبيراسيونيل de fonctionnement. معناها نقولوا احنا comme la Bible pour ne pas dire, c'est un manuel de procédure اللي على اساسه tout agent d'immigration qui est censé traiter un dossier à l'immigration جاي وفي بروجرام programmات يرجع له في كا دومبيغويتي، مش فاهم البروسيدور ولا هو نوفو ما يعرفش كيفاش باش يتريتي الدوسي، فيه تو لي ريغلومون تو لي ديتاي بلو ديكورتيكي. بعد اللوا هذا يقولوا كيما ديكورتيكاج نتاع اللوا وكومون بروسيدي افيك لو سيستيم دو جيستيون اللي محطوط à leur disposition. Souvent في اي شركه في العالم، باش ما نوصلوش في اي شركه ثم ان مانويل دو بروسيدور يعطيك الجوب ديسكريبشن شنو هما لي تاش افكتوي وكومون تريتي لي ديفيرون particularité. هذايا من دونه تلقاه سو فورم سوا d'un manuel de procédure اللي هما كتيبه، ساعات تلقاه سو فورم دو فلو شارت. الفلو شارت هما شنو هما دي abréviations، هما دي سامبول يفسروا لو فونكسيونمون دان سيستيم ولا تريتمون دون دوموند. بالنسبه للمينيستير ديميغراسيون الكيبيك هو محطوط سو فورم دو مانويل دو بروسيدور. تنحاول انا نعمل لكم بارتاج ديكرون باش تشوفوه. Donc ici juste un instant, boîte capteur de spectateur. Juste le contenu. Ok, juste باش نعطيكم avis sur الجونر بتاعهم الجيد دي بروسيدور. هذايا هو الجيد كما تشوفوا هنايا فيه ديتاي، فيه تابلو دو ماتيير كومون لو بروسيسوس سي ديرول كيفاش تجرى تو لي ديتاي. هذا الكل محطوط على ديسبوزيسيون دي زاجون، راهو ماهوش juste je fais une remarque madame Hene.
اذا تيس لتوا وصلوا plus que 6 mois وما ثم شيء. مادام هنا on est bien معناها juste pour ouvrir un parenthèse. Madame Hana, vous avez été convoqué, vous pouvez demander la résiliation du contrat, vous serez remboursé. ما ثم حتى مشكل حكينا لكم وما ثم شيء. On n'a jamais dit qu'il y aura une garantie. Notre service est de recherche de contrat de travail et c'est pas de te donner un contrat de travail. Donc, le recherche, c'est différent. Là où je tout dépendra des employeurs. Ceux qui solliciteront votre profil et vous attribuez un contrat de travail ou une offre d'emploi valide, comme des dizaines de personnes qu'on a pu trouver, vous aurez convoqué. Le cas échéant, vous pouvez demander le résilié de le service et solliciter ailleurs. باش نقصوا الموضوع هذايا حكيت فيه برشا مرات وعاودته. D'accord. À part ça, عندنا convocation webinaire باش تعطيكم مدام إيناس par la suite tous les détails sur ce service. On est clair, on est honnête, on est sincère, on essaie de notre mieux, donc ne mettez pas de pression. 6 mois, on n'est pas tenu par la durée. ما عندناش engagement moral ولا de temps, donc dans un mois ما نكذبوش على العباد ما نقولكش انا غدويك باش نلقى لك contrat. Non, tout dépendra des employeurs. Je close les guillemets. S'il vous plaît, ne faites plus jamais les remarques هذه. اللي ما يحبش السيرفيس عطيناكم الجارونتي دو رامبورسمون. اطلب رامبورسمون رجعوا لك في الامان. C'est simple. Excusez-moi pour parfois, il n'y a rien, il n'y a rien. Il n'y a pas de garantie à 100%. C'est un service de recherche. C'est un jumelage avec les offres disponibles et n'est pas un contrat اللي انت باش نحط لك اسمك. C'est frauduleux, c'est hors la loi. نقول لك انا مانيش نبيع في الكونتراتوات، ما عنديش انا شركه je recrute. Si c'est moi qui recrute, donc je vais vous dire ok 100% je vais t'engager. Mais le nas des recruteurs, c'est eux qui font la sélection des candidats اللي يشوفوهم هم الامثل للخدمه نتاعهم. Donc s'il vous plaît ne faites plus ce genre de remarques car ça m'énerve بالرسمي. اوكي نرجعوا للكيستيون دو باز. نرجعوا للجيد دو بروسيدور. دونك الجيد دو بروسيدور شنو هبطوا لنا الميثود دو فونكسيونمون نتاع لا ريما عرجوا للكرياسيون كومون لو كونت والفونكسيونمون كيفاش يجي لي زانفورماسيون كيفاش نحطوهم هذا الكل امبورطون. مي لو بلوز امبورطون اللي شفناه هو البروسيسوس دانفيتاسيون. لو بروسيسوس دانفيتاسيون قالوا لنا عطاونا ان انديس sur comment sélectionner le candidat. هو قبل محطوط في اللوا 42 je crois. Donc في l'article 44 de la loi d'immigration محطوطة le ministre détermine باش نكبر لكم في l'écran. Le ministre détermine les critères ou les groupes de critères de base desquels il invite les ressortissants. Il peut également effectuer un classement de ressortissants étrangers, notamment par l'application d'un pointage. هذه كلمة مفتاح. شنو معناها un pointage؟ معناها السيليكسيون باش تجرى على أساس un pointage de classement. C'est pas le pointage de sélection. الفرق ما بيناتهم هو البوintage de sélection ما يجرى كان بعد l'invitation et après d'avoir déposé la demande officielle. Par contre, le pointage de sélection هذايا اللي attaché للأغمة. الحاجة الخايبة توا نجم نقولها لكم واللي هي نستناو فيها. دونك اللي البوintage هذايا مازال ما هبطولوش الجري. بوتيتر اللي نحاول المانيوال اليوم بوتيتر نهار الاثنين يحطوا لنا فيه الجري. هذا شنو نتمناو اون فوا كان جينا الجري نتاع البوintage alloué في البلاتفورم اليما نعرفوا que les extractions elles vont débuter très prochainement. Donc tout le système est mis en place, tout est fonctionnel et il ne reste qu'inviter les gens et traiter leurs demandes. هذه حاجة باهية برشا. Donc ça n'empêche اللي هو les critères d'invitation خلوا رواحهم معناها المينيستر plusieurs معناها marge de manœuvre. Un critère d'invitation peut être un pointage, une condition ou un critère de sélection ou tout autre critère relatif à la capacité d'un ressortissant étranger à séjourner ou s'établir au Québec avec succès. خلى الروحو معناها ينجم يجيك un ministre ما يقولكش هزيت على البونداج يقولك tous les candidats qui ont sélectionné la région de la TBTB هذوما عيطلهم. Il peut sélectionner ينجم يقولك pour ceux qui ont l'âge de 29 ans avec un 9 en français il peut les inviter. Donc ما خلاو لرواحهم المجال مفتوح pour sélectionner. Donc أغيما ما ثماش معناها هو كيفاش نقولوا هو
ان كريتير فيابل دو سيليكسيون، ولا تقول كي نوصلوا اوتوماتيكمون تجينا انفيتاسيون على غرار الاس سي جي نتاع لونتري اكسبريس. لونتري اكسبريس تعرف كي توصل للسوي ديكستراكسيون ديريكت اوتوماتيكمون تجيك انفيتاسيون بالسيستم. الكيبيك نو، مازالت مش واضحه، عاطين لرواحهم البوفوار ابسولو دون لا سيليكسيون. سا نومبيش اللي اليونا ان اون باريم ولا ان غري دو بوانتاج بالنسبه للاريما. شنو هو في وسط هذيك الغري دو بوانتاج؟ كيما نلقاوها هنايا، وين نلقاوها لي كريتير اللي هما لاج، الميتريز نتاع الفرونسي والنيفو دو سكولاريتي، l'expérience de travail في كندا ولا برا، les formations et les domaines de formation, la maîtrise de français, connaissance linguistique, le bilinguisme. هذوما الاولانيين لي بو، هذوما الريكورون برينسيبال. و le plus important هو البوتنسيال دو ترانسفير دو كومبيتونس. شوفوا البوان 9 هو le plus important، خاطر هنايا نلقاوه une combinaison de facteurs. نلقاو par exemple هنايا في الA le niveau de scolarité jumelé à la maîtrise de français. par exemple عندك un post secondaire 3 plus un niveau 8 ما يعطيكش نفس السكور كيما يبدا عندك un post secondaire 3 plus un niveau 9 في الفرنسي par exemple. ولا عندك 2 ans d'expérience plus un niveau de français B1، مش هو بيدو كي يبدا عندك 6 ans d'expérience avec un niveau de français B2 par exemple. Il y a différentes combinaisons. Normalement, normalement, il va être éclairci في grille. Normalement, il y a un barème à l'image de l'SCG qui m'a تعرفوا l'SCG système de classement global entrée express. ثم grille معناها يعطيك الآج مثلا عمرك أقل من 35 أقل من 32 تاخذ 100 بوان اوتوماتيكمون، عارف الجريم تاعك كل شيء. هنا في الكيبيك مازالت هذه نستناو فيها فريمون تري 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 امبورطونت بور كونيتر لي شو نتاع البروغرام هذا. سا نومبيش هذه لي ديكلاراسيون هذوما ليكزامبسيون والاكسبليكاسيون نتاع السيليكسيون سا نو مين ا كونكلور اللي السيستم اريما الي دون لا فاز فينال دو سيليكسيون. شو معناها؟ علاش؟ خاطر توا بالنسبه لنا نحن كوم براكتيسيان نعرفوا اللي هو لاريما تحلوا فيه بليزيور ديريفي. اول حاجه تحلت فيه لوبسيون تاع لي زومبلويور بور سيليكسيوني دي كانديدا ا ليميغراسيون بار دي زوفر دومبلوا اون ليني. ديجا عندنا دي كانديدا ديجا في الباسان اريما جاتهم des invitations pour des rencontres avec des employeurs qui les ont sélectionnés depuis Arima, à part le service de recherche d'emploi نتاعنا هذاك خاطي. Il y en a des candidats اللي محطوطين في الباسان جاتهم des invitations, ils ont passé des entretiens. يقعدوا توا les offres d'emploi validées pour qu'on continue la procédure. الحاجة الثانية هو بالنسبة للبروغرام expérience québécoise النوفو ديبلومي، وبالنسبه لي زومبلوي لي ترافايور تمبورير ولاو يديبوزيو اوبليغاتوارمون فيا البورتاي اريما، ولاو ينجموا يخلصوا زاد. دونك هذه ما كانتش دونك حاجه باهيه برشا اللي البورتاي اريما قاعده معناها وصلت تطورت بالكدا نسميو اللي بلوز او موان قريب elle sera finalisée pour traiter tout le genre des demandes بالنسبه لي بروغرام ديميغراسيون الكيبيك سوف لي انفستيسور ولي زونتربرونور مازالوا ماهمش محطوطين فيه ماهمش انتغري. سا نومبيش نجمو نقولوا اللي يحطوا في كيفاش يقولوا هو في لي ديرني بير بور لونسي لا بروسيدور. حاجه اخرى بالنسبه للكيبيك هي كمان كان نرجع نمشي لكم الحاجه اخرى بالنسبه للكيبيك نقول لكم. Donc, je vais vous dire une autre chose حسب statistique أخرى. هونية باش نوريكم باش نوريكم آخر تابلو نومبر دو سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك اللي تعطى عام 2020. كيما تشوفوا هونية عنا 8088 candidat خذا السي اس كيو نتاعو في البروغرام بيك étudiant programme expérience québécoise étudiant، وثم 8404 candidat خذاو البيك في البروغرام expérience québécoise volet travailleur. كي نجمعهم الزوز نلقاو 16500 candidats pour un ensemble de 20977 travailleurs qualifiés acceptés بالكيبيك. ثم seulement بالبروغرام ريغولي travailleurs qualifiés 4485 اللي هو يمثل
approximativement 20% de nombre de CSQ. شنو معناها؟ معناها عام 2020 الكيبيك عطات 80% من لي CSQ بالنسبة لي كانديدا ريزيدون في كندا، سوا اللي هما étudiants nouvellement diplômés diplôme du Québec، ولا هما دي travailleurs qualifiés اللي هما خدموا عام في الكيبيك وصبوا في البروغرام اكسبيريونس كيبيكواز. ال 4485 الاخرين هذوك نجموا ندخلوهم في خانة اللي انفيتاوهم فك السسبونسيون نتاعك الوقت اللي حبوا ينحاو 18000 وخلاو 3000 واحد كملوا خذاو السيليكسيون، واللي قبلهم مصبوبين للدوسي سي اس كيو نتاعهم. دونك هذوك اللي خذاو 4485 في البروغرام ريغوليي ترافايور كاليفي. دونك ابار هذوك اني ما ثم حتى حد صاب في البروغرام ريغوليي ترافايور كاليفي من 2019، نقولوا من 2018 بلوتو لحد الان. شنو الشيفر هذوما شنو يقولوا لنا؟ يقولوا لنا اللي 2021 بما انه البروميس نتاع المينيستر قالت لنا في ال 25000 ابروكسيماتيفمون 25000 سيليكسيوني في الترافايور كاليفي، معناها 22000 اللي لنا ان بوست دو 7000 ابروكسيماتيفمون هما الكريدي نتاع 2020 باش يزيدون في 2021. شنو هو الحاجه الباهيه اللي باش نجمو نقولوها؟ اللي هما لي كانديدا معنا ولا سي اس كيو اللي باش يتعطاو للبيك اتوديون والبيك ترافايور ما همش باش يكونوا 16000 امبوسيبل. علاش؟ على خاطر الموديفيكاسيون تاع السيستم اللي عملوه ils obligent les étudiants de travailler au moins une année قبل ما يصب في البيك. قبل كانت دوما ياخد دبلوم يصب اوتوماتيكمون في 23 جور ياخد سي اس كيو، توا ولات لا، لازم او موان يخدم عام كانوا ماخد بوست سكوندير وكانوا ماخد دي او بي ولا كيلكو شوز كوم سا، لازم يخدم عامين pour pouvoir déposer une demande CSQ. والتريتمون كان 23 يوم باش يولي 6 اشهر. معناها لي كانديدا ابار اللي خذاو لي ديبلوم نتاعهم افون لو 31 12 2021 ولا لي ترافايور اللي يدخلوا في ليكزومبسيون نتاع اللي هما في الكيبيك في 21 جوان ولا جويي كان صدقني ربي، هذوك عندهم ليكزومبسيون باش يقعدوا يصبوا حسب لونسيان سيستيم. هذوما الكل معناها لي نوفو ديبلومي اللي باش ياخذوا في 2021 ديبلومات بتاعهم ما همش باش ينجموا يصبوا كان في 2022 ولا في 2023. واللي بيك ترافايور ما همش باش ينجموا يصبوا من ناحيه على خاطر ceux qui sont dans la catégorie C ما عادش باش ينجموا يصبوا خاطر ils sont plus admissibles. قبل كانوا توا كان الA والB الكاتيجوري A والB ينجموا يصبوا ولازمهم يخدموا عامين ومن بعد يصبوا وياخدوا سي اس كيو بعد 6 اشهر. دونك 2021 والدبيو نتاع 2022 ما ثم حتى سي اس كيو باش يتعطى الجدد في البيك، صوف القدم اللي كملوا لهم في الدوسيات نتاعهم واللي عاطينهم ليكزامبسيون اللي هما موجودين في كملوا قرايتهم افون 31 12 2020. دونك ال 25000 نقولوا احنا 18000 بالنسبة متاع 2021 باش يكونوا من البروغرام ريغوليي دو ترافايور كاليفيي اللي هو كيون جلوب لاغيما اي سو اللي باش تجيهم اوفر دومبلوا فاليدي فيا لاغيما. هذوما هما اللي باش ياخذوا لي سي اس كيو السنه. كان نعملوا معنا نزيدوا نخموا اكثر نديفلوبيو ونقولوا احنا ديلي دو تريتمون اللي متعارف عليه واللي واعده به ليميغراسيون هو 6 mois de traitement. Donc tout le monde qui vont déposer نقولوا احنا جاتك انفيتاسيون اليوم وصبينا دوموند سي اس كيو باش تاخذ السي اس كيو نتاعك في الدوزيام سيمستر نتاع 2021. Donc احنا nous sommes le 13 février aujourd'hui, ce qui nous mène à conclure اللي les extractions ils vont débuter très prochainement. لازمهم يتبعثوا avant la fin du premier semestre 2021. معناها nous sommes maintenant في وسط البريود اللي normalement توا تبدا les extractions pour arriver à leur objectif d'attribuer 18000 CSQ من هوني لاخر 2021. كان ما يبعثوش من توا ils seront obligés de traiter les dossiers plus rapidement اللي هو
مش مربوط بيهم، مربوط باللي جون كي فون انفويي لور دوسيي والتريتمون والريتم والكاباسيتي نتاع المينيستير افيك لو كوفيد. دونك لازمهم يبعثوا من توا les invitations pour pouvoir les finaliser avant la fin de 2021 et au moins donner les CSQ prévus 2021. Il y aura des CSQ باش ياخذوا خلود في السيمستر الاولى بالنسبه للبيك étudiant والبيك travailleur اللي صابين ويدخلوا في l'exemption. Par contre جدد معناه اللي sont à l'étranger اوتوماتيكمون لازم باللوجيك لازم من توا، لازم في السيمستر الاولانيه يتبعثوا لهم tous les invitations pour déposer leur demande CSQ و déclencher le processus d'immigration. هذا تصوري الخاص، هذا حسب قراءتي للأحداث، للقوانين، للديمارش، للديفلوبمون متاع الواحد. الحل متاع الجيد دو بروسيدور عطاني امل كبير. علاش؟ على خاطر المينيستير اي انتريسي دو فيناليزي تو لو بروسيسوس باش ديكلونشي البروسيسوس. شنو نقول لكم توا؟ نقول لكم الكيبيك اللي بريت ا سيليكسيوني حاجه بركه ناقصه هي الجري نتاع البوانتاج في السيستم اغيما، واللي هو من ناحيه très important، اما من ناحيه اخرى il n'est pas éliminatoire خاطر ثم لوتر كريتير اللي المينيستر ينجم يعيط عليهم. ديجا هو يعيط pour ceux détonateurs d'offres d'emploi validés. donc automatiquement باش يبداو les extractions. je prévois peut-être qu'il y aura un changement في الجري ولا في liste des domaines de formation car elle date depuis 2018. Peut-être qu'elle va être changée, elle est peut-être fort probable, mais c'est pas sûr. Donc soyez vigilants dans ce sens. Le domaine de formation où le pointage il y a très important, par exemple 9 points pour une catégorie B, 9 points de domaine de formation, تنجم تخليك فايت 50 وتنجم تطيحك. donc quand تبدل domaine de formation refaites vos calculs de score ولا عملوا des mises à jour. هذاش نجم نقول لكم عليه. pour conclure dans الكلو هذا دونك حاجه باهيه الكيبيك، ثم بوادر امل، ثم نسمه تاع امل بالبوبليكاسيون تاع الجي جي بي نتاعهم. دونك اون اتون ان شاء الله في القادم الايام اللي هما الكونكريتيز البروغرام، معناها يبداو يعيطوا في الاكستراكسيون بالنسبه للريسورتيسون الاترونجي. هما يعيطوا اللي عندهم اوفر دومبلوا فالي، اما نقعدوا نستناو ceux qui seront convoqués à partir من l'étranger. Concernant la situation pandémique, le Québec مسكرة. donc Montréal zone rouge، اللي في الريجيون عاملين حلوا لهم شويه plus ou moins، mais par contre الكندا بصفه عامه est bloqué. maintenant ils ont exigé que les voyageurs aériens اللي يوصلوا هنا يتعداو الاوتيل ب $2000 على كاستهم. هذا يعني pour limiter les déplacements internationaux. donc هذا معناها كيفاش نقولوا هو السيتواسيون ان شاء الله تتحسن، ثم الكومباني بتاع الفاكسيناسيون ان شاء الله تتطور، ان شاء الله يعملوا فاكسيناسيون اكثر باش ترجع كندا تحل الفرونتيير و tout le monde ils peuvent venir. malheureusement tous ceux حتى نو كانديدا اللي عندهم الفيزا ديجا خداو الفيزاوات نتاعهم ils ne peuvent pas venir خاطر سي بلوكي. donc il faut attendre les directives نتاع المينيستير السيرفيس فرونتاليي والايفاليوشن نتاع السيتواسيون بانديميك. هذا هو بالنسبة للكيبيك. دونك نتصور اللي ثم حاجة جديدة باش تجي في الأيامات الجاية إن شاء الله. Elle se concrétise par les premières rondes d'invitation pour ceux à l'étranger. هذا très important. إن شاء الله نعطيكم الأخبار هذه في المنى. نرجع لحاجة أخرى بالله بالنسبة لكانديدا اللي يقولون عنا كيفاش يقولوا comment savoir les consultants. هذوما ديما يسألوا فيها هذا شكون هذا، تعرفوه ما تعرفوهش، هذا قال لي ادفع فلوس، بعثوا لي ايميل قالوا لي خلص، كل معناها بوكو دو ميثودولوجي. نعطيكم حاجه سهله برشا. عندنا دو سيت، اللي هو السيت الاولاني اسمه هذا اي سي سي كما تشوفي فوق، اي سي سي ار سي ولا سي ار سي سي اللي هو الكونساي دو ريغلومونطاسيون. هذا الكونسلتون ديميغراسيون، هذايا اللي تنظم خدمه لي كونسلتون في ليميغراسيون. في الريجستر دو كونساي كي تدخلوا فيه السيت
تلقاو ان موتور دو ريشيرش. شي يعطيكم هنايا انفو سو لو كريك. الكريك هو الكونسلتون ريغلومونتي اون ايميغراسيون كنديان. الشخص اللي قال لك انا باش نعمل له كونساي في ليميغراسيون، تدخل للسيت هذا تحط له اسم سهله برشا. نحطوا اسم هنا، ولا نحطوا اسم الكريك ولا والنومرو، ساعات يعطيكم نيميرو، ولا تحطوا اسم الشركه. سهله برشا. تعمل ريشيرش كانه موجود معناها عنده الحق يقول لك اوكي، كانه ما هوش موجود يقول لك اوكين انفورماسيون. اتيتر ديكزامبل، اتيتر ديكزامبل نحطوا هنا باغ اكزومبل، نحطوا بيانفينيو كندا اللي هي ما بروبر سوسيتي. شنو يجيكم؟ بيانفينيو كندا فيها دو كونسلتون اللي هو مسيو شمس الدين شوشان وفيها مسيو فيلي فونجو. Il y en a deux consultants في وسط. داكوردو. نعملوا ريشيرش اخرى، نجيو هنايا باغ اكزومبل ارز مثلا النيميرو نتاعي انا 526 585. كي تعمل ريشيرش اوتوماتيكمون يجيني اسمي انا هاكا النيميرو ممبر اكتيف. داكوردو. حاجه اخرى، يجيكم كون واحد يقول لكم راني انا نخدم مع كونسلتون. اوكي، تسالوه شنو اسم الكونسلتون تاعك. به السيد هدايا كانوا ريالمون يخدم معك الكونسلتون، تحطوا له الاسم نتاعو لاجون، نون دو فامي دو لاجون. باغ اكزومبل نحطوا هنا مسيو دريسي، مدام دريسي مروه représentant de c'est mon agent. كي تقول لكم انا نخدم مع مسيو شوشان معناها عندها الحق تحطوا اللقب نتاعها. باغ اكزومبل جي نجربوا مسيو باغ اكزومبل مسيو شوشان. هذا نرجع وقت اللي يرجع يقول لك مسيو شوشان سايتي لو ريبريزونتون دو مسيو فوزي عبد الصمد. مسيو عبد الصمد كنت انا الاجون نتاع الفيرم ان داش، ça date depuis longtemps. قبل avant d'être un consultant كنت انا اجون نتاع الريبريزونتون دو مسيو عبد الصمد فوزي اللي هو كونسلتون ريغلومونتي. ديما حتى اجون تلقاوه نتاع شكون. معناها اللي يقول لك هو يخدم تحت كونسلتون ادخل له النون دو لاجون، وكان يقول لك انا كونسلتون قول له اعطيني نيميرو وشوف. سهله برشا هذه من ناحيه. بور سو اللي يقول لكم انا باش نعاونكم في الكيبيك، كي ندخلوا السيت نتاع الكيبيك، السيت نتاع الكيبيك ندخلوا له ليميغراسيون هذا gouv-quebec.ca، نلقاو هنا روبريك اسمها ريجستر كيبيكوا دي كونسلتون. تكليكيو عليه يقولوا لكم tous les consultants qui ont eu leur reconnaissance révoquée، معناها ما عندوش الحق يتعامل مع الكيبيك. ينجم يقعد يتعامل مع الفيدرال اما الكيبيك لا. هنا يقول لك اعطيني اسم الكونسلتون اللي تحب عليه. مثلا نجيو تيتر اكزامبل مسيو نقولوا شوشان، افيشي لا ليست شمس الدين شوشان numéro d'inscription 11698 bienvenue Canada. Donc je suis un membre reconnu بالكيبيك. هذوما هما لي دو فونكسيونمون باش تعرفوا الكونسلتون نتاعكم واللي طلب عليكم فلوس عنده الحق باش يعطيكم الكونساي ريكونيو باغ لي زوتوريتي. ينجم يمثلك ولا ما ينجمش يمثلك. ابار هذوما زوز فات اتونسيون اللي يقول لك كي نعطيك كونساي ونعطيكم فورماسيون ونعطيكم كل حكايات راهم ما عندهمش الحق ويل سون دي زيسكرو. فات اتونسيون. حاجه اخرى تنجموا تلقاو الكونسلتون ما تلقاوهش في السيت هذاك، تلقاوه في الباغو في العماده نتاع المحامين، ولا يكون نوتير نتاع الكيبيك. وقتها تدخلوا الباغو تلوجوا عليه في عماده المحامين، خاطر ثم المستشارين في الهجره وثم المحامين. المحامي تدخلوا له الباغو نتاعو معناها العماده نتاع المحامين نتاع كندا، دخلوا اسمه تلقاوه اكتيف ولا لا، ينجم يعطيكم كونساي. ولا نوتير دو كيبيك تدخلوا له العماده نتاع لي نوتير وتحطوا له اسمه تلقاو. ابار سا faites attention, ne faites pas affaire avec ceux qui prétendent connaître tout, راهم des escrocs. faites attention. حاجه اخرى، ثم بليزيور بوبليكاسيون يقولوا فيها لي جون
il y en a des firmes qui معناها يبيعونا les contrats de travail ويشوفونا في les contrats de travail. C'est simple de les trouver. تدخلوا للسيت CNESST. شكون هذه CNESST est l'organisme auquel le gouvernement du Québec a confié la promotion des droits et des obligations en matière de travail. Elle en assure le respect auprès des travailleurs et des employeurs québécois. شنية هذه؟ هي المؤسسة الوحيدة اللي عطيتها الجوفرنمون القدرة باش تعطي لاغريمون دان ريكروتور انترناسيونال. معناها الشركة اللي مش مقيدة عند هذوما راهي الاجي فرودولوزمون. فات اتونسيون. انت شنو عندك باش تعمل؟ تدخلوا للسيت سامبل trouver par titulaire de permis. تلوج شكون عنده البيرمي. لاجونس اللي قالت لك باش نجيب لك كونترا دو ترافاي اوكي تدخل تلوج عليها ريشيرش باش يقول لك اعطيني اسمه تيتولير دو بيرمي ولا اعطيني نيميرو دو بيرمي ولا اعطيني نيميرو دو لونتربريز. باش يقول لك اعطيني هذوما باش نقول لك هي عنده الحق في الريكروتمون انترناسيونال ولا لا. اتيتر ديكزامبل احنا نتعاملوا مع سوسيتي ايزاتيس سيرفيس افريك في الريكروتمون اللي هما يتلاقونا بالسيرفيس دو ريشيرش دو كونترا دو ترافاي. احنا شنو نعملوا؟ نحطوا ايزاتيس باش نجيو نشوفوا نلقاو هنايا ايزاتيس سيرفيس افريك كاتيجوري دو بيرمي اجونس دو ريكروتمون دو ترافايور اترونجي تمبورير فاليد. يعني كليكيو عليها يعطيك الفيش تكنيك نتاعها النيميرو دو بيرمي الكاتيجوري نتاعها اجونس دو ريكروتمون ترافايور اترونجي تمبورير والنيميرو نتاعها لي كوردوني نتاعها والستاتيو نتاعها فاليد واخر ميزاجور اللي هي اليوم اللي احنا نرشيش. دونك اي شركه يقول لك انا نعمل لك كونترا دو ترافاي ادخل لوج عليه ماركيتوش راهو يكذب عليك سامبل. يقول لك انا نعطيك ان اوفر ولا نعمل لك ريشيرش جو سوي ان ريكروتور انترناسيونال ادخل للسيت هذايا حط الاسم ماركيتوش اخطاك سامبل اي افيكاس. يظل لي هذايا بالطريقتين هذوما باش تعرفوا الكونسلتون ريغلومونتي سوا في الفيدرال سوا في الكيبيك. فيت اتونسيون تنجم تلقى كونسلتون الي ريكونو تلقاه في السيت سي ار سي سي اما هو باش يعمل لك دوسي الكيبيك ماهوش ريكونو تلقاها ريفوكي هنا ريكونيسونس ريفوكي ما عندوش الحق يخدم مع الكيبيك. فات اتونسيون دون سو سونس ما تعطيوش فلوسكم اللي عندك فيه شك ما تخدمش معاه تنجم تقد الدوسي توت سول. هذاش نجم ننصحكم فيه pour ne pas être arnaqué. L'objectif pour ne pas être arnaqué par des gens sans scrupules ونشوفوا فيهم برشا حاجة vraiment un phénomène مش نورمال. اجي نعمل لك كونترتان اجي نعمل لك فورماسيون اجي نعمل لك اكسبليكاسيون بشتى الطرق وبشتى التسميات يسمي لك ان سيرفيس نابورت وهو ما عندوش الحق باش يعطيك كونساي في ليميغراسيون. فيت اتونسيون دون سو سونس. هذا هو بالنسبة لليوم. دونك هذا هو بالنسبة اليوم. يعطيكم الصحة. Maintenant je convoque une autre fois les candidats internes في service de recherche d'emploi. Automatiquement يمشيو ils rejoignent notre webinaire qui sera ouvert dans 6 minutes. Ils attendent le streaming inchallah ou rencontre باش تكون à partir de 11h heure Montréal pour en parler davantage في service de recherche d'emploi. Pour tous ceux qui veulent solliciter nos services عندكم les coordonnées اللي تاعهم en boucle يدوروا. نعمل لكم publication بعد في اليوتيوب تلقاو الفيديو كامل. دونك وربي سهل pour tout le monde وان شاء الله نعملوا un autre live نقولوا فيه اللي بدات les extractions et